السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم مرة تانية وتاخر خدني جنبك. استجابة للالجوريثم وللأخ الفقيد زوكرزيفت وجوجل ويوتيوب واللي منهم، التاخر خدني جنبك هيبقى فيها جزء تعليق على أخبار ممكن ما يكونش ليها لازمة قوي، وجزء تاني أرجو إنه يكون مفيد. أول خبر معانا كان من أسبوعين بالظبط، جو روجن الشخص اللي أعاد اختراع البودكاست في السنتين اللي فاتوا وصاحب أشهر بودكاست في العالم، عمل حلقة مع عالم المصريات ومنقب آثار مصر الأول الدكتور زاهي حواس. ولأن الدكتور هو محتكر الاكتشافات في مصر ولا يمكن تلاقي كشف إلا واسمه اتحشر فيه بقدرة قادر، فيعني خد بالك بعد كده، يعني لو جات لك رسالة الواتساب المشهورة ان عمك لقي مساقيط تعالى انزل البلد علشان تصرفهم، قول لهم لازم اسمع صوت الدكتور زاهي الاول عشان تتاكد ان الكلام بجد. الحقيقه ان اللقاء له خلفيه مهمه جدا. هو الموضوع ممكن يكون كله يعني مش مهم قوي عند اغلب الناس، بس يعني يمكن تكون مهمه عند الناس اللي مهتمه بالحكايه دي بما انها ترندنج اليومين دول. يعني اول جزء من خلفيه الموضوع ان في واحد من الضيوف المتكررين عند جو روجن، صحفي اسمه جراهام هانكوك، واحد دارس علم اجتماع مشهور انه صاحب نظريات بيسموها سودو ساينتفك، او يعني نظريات شبه علميه عن الحضارات القديمه، وبالتاكيد عن الحضاره المصريه القديمه. النظريات دي مبنيه على تحليلات وافكار وتركيب بازل كده من المعلومات جنب بعضها، ومحاوله سد الفراغات بينها بتوقعات وتصورات ما توصلش انها تكون علم بالشكل المعروف. ولان قصصه شيقه جدا فهو ضيف متكرر عند جو روجن علشان بيشطشط له الحلقات ويخليها حراقه. الراجل ده دخل في خناقه مع دكتور زاهي وشرشحوا لبعض في 2015 تقريبا، والخناقه مصوره صوت وصوره. No, please, don't say it. Don't say this word to me. It's a shame on you, not on me. Don't talk to me. Please, go away from me. حاجه فضيحه على الاخر يعني. وطبعا هانكوك راجل انجليزي بارد فحت، وعمك زاهي جد مصري اصيل خلقه ضيق اصلا، قد بلغ من العمر ارذله، وعمال يصرخ ويصوت في وش الراجل، وكان المنظر في الاخر يعني مش الطف حاجه. جو روجن زي ما قلنا فاتح منصته لافكار هانكوك، عمال يبرطع في البودكاست بتاعه، وجو روجن شبه داعم للنظريات دي لحد من فتره قريبه خالص. اكبر يوتيوبر في العالم اسمه مستر بيست جه زار مصر وصور تحدي انه يقضي في الهرم الاكبر 100 ساعه، وكان برفقته في المغامره دي عمك زاهي حواس، واللي نشر من خلال الفيديو اللي عمله مستر بيست ده السرديه الرسميه لكيف تم بناء الاهرامات وابو الهول، وشارك فيها نظريات هانكوك وامثاله. بعدها على طول شفنا حلقه جو روجن مع دكتور زاهي حواس، واللي اتخيل ان حلقه مستر بيست هي السبب في ان جو روجن يرحب بعمك زاهي عنده، لان في الاخر المهم المحتوى المشطشط والماده الحراقه. وبدا جو روجن يسمع لجده زاهي حواس ويعرض عليه النظريات اللي عنده واللي مصدرها هانكوك ومن على شاكلته. وخليني يعني هنا للامانه على قد ما انا فاهم يعني اوضح ان فيه مدارس في تناول الاحداث التاريخيه تشبه نوعا ما مدارس الفقه كده. يا جماعه بتوع اصول الفقه هيفهموني. عندنا في الاسلام مصادر التشريع المتفق عليها هي القران والسنه والاجماع، وفي خلاف على مصادر تانية زي القياس والاستحسان والمصالح المرسله والعرف وسد الذرائع وعمل اهل المدينه وقول الصحابه والبراءه الاصليه والاستصحاب والاستقراء وشرع من قبلنا. كل مدرسه فقهيه بتعتمد ادوات ممكن تكون مختلفه عن غيرها في استنباط الاحكام. هم بقى جماعه علماء الاثار دول نفس الكلام، يعني علشان يفسر تاريخ حقبه معينه تاريخيه ايه اللي حصل فيها بناء على حته اثار لقاها في مكان، على برديه فك رموزها في مكان تاني، على مبنى له طابع معين بيستخدم ادوات معينه. عمك الحاج زاهي لانه بيتمرمغ في نعيم الكشوفات الاثريه وبيبلبط في الحفريات والتوابيت، فعامل زي الاصوليين اهل الحديث عندنا كده اللي بيقول لك هات لي نص. عمك زاهي يقول لك اشوف بعيني، والحقيقه هو شاف بعينه كتير جدا جدا جدا، يعني ممكن نقول بثقه انه شاف اكتر من اي حد في العصر الحديث، خصوصا في موضوع الهرم الاكبر ده. وبالتالي اي حد بيهرف الموضوع ده بيستفزه ويزربنه، اللي هو انتم تعرفوا ايه، ده انا اللي فتحت التابوت ده بايدي، وانا اللي طلعت الهرم اللي انتم بتحكوا عليه ده من تحت الارض. وبياخد موضع دفاعي عقائدي من الشبهات اللي بتيجي من الاهرام اللي بناها كائنات فضائيه، او ان المصريين اللي بنوها مش هم اجداد الموجودين دلوقتي. وجو روجن نموذج لانصاف المتعلمين، ينهل بشراهه من ينابيع السوشيال ميديا، فما يفهمش يعني ايه بحث منشور في مجله علميه، ولا يعني ايه حد اكاديمي مش بس بيدرس العلوم ده كاتب جزء منها. كان ممكن اللقاء ده يبقى منصه لعرض وجهه نظر علماء الاثار الكلاسيكيين اللي زي زاهي حواس يرد فيه بالادله العلميه، لكن عندنا 3 حواجز كانت في الحوار ده. الاول ان جده زاهي راجل ميجالومانياك بارانويد، عنده جنون عظمه وتضخم في الذات، ولا يقبل ان حد يناقشه في اي راي مخالف لرايه، فتعصب وفقد اعصابه، وهو في الاصل لا يمتلك ب5 صاغ ادب حوار اصلا او اي قدره على الحوار من اساسه. العائق الثاني ان اللغه مضروبه بالنار تماما، وبقول هنا اللغه الانجليزي مش الاكسنت
الاكسنت بتاع الدكتور زاهي بتطلع منه جمل وكلمات لا يمكن حد ياخده على محمل الجد لما بيقولها. بيفكرني بالراجل العظيم اللي استضافوه بعد ماتش مصر والبرازيل. الناس اللي حضرت الحقبه دي هتفتكر الراجل ده لانه اتشهر قوي. او يايا اللي بيتصور مع الممثلين بتوعهم. Egypt to play very nice soccer in African soccer, different. And what happened? And you go ask, and you use 2 minutes. You ask, this plenty or not plenty? This come here and not come here. فعلا الناس اللي شافت اللقاء مش فارق كتير قوي عن الاثنين دول. وان من البيان لسحرة. فكانت النتيجه انه ظهر في صوره صنفور الغضبان اللي عمال يزعق ويقاطع جو روجن، مش عايز يناقش النظريات الحلمنتيشي بتاعته، وبيطلع منه ردود في شكل كلام كوميدي بشكل هستيري. ونيجي للمشكله الثالثه، ان جو روجن كفتاجي، كان محتاج حد يشرح له واحده واحده وياخده على الهادي. وطبعا الحلقه لم تخلو من الدعايه للكتاب بتاع عمك زاهي والحديث عن امجاده السابقه والحاليه والقادمه. الحلقه كان ربنا كرم بردمها في غيابات النسيان، والمشاهدات كانت ضعيفه عليها جدا جدا. لحد من اسبوع تقريبا جو روجن استضاف لاعب كره قدم امريكيه اسمه آرون روجرز، والراجل قاعد قدامه كده لمح نوتة على المكتب، لقط ان عليها رسومات، ولقط على طول انها الرسومات اللي كان بيرسمها دكتور زاهي وهو قاعد في الحلقه بتاعته. فسال جو روجن قال له هي دي نوتة زاهي؟ جو قال له يمكن فعلا تكون هي دي النوتة بتاعته. وكمل وقال ده كان اسوأ بودكاست عملته في حياتي، بس ممكن برضه يكون كويس. قصده انه فضح فيه زاهي حواس، الشخص ابو مخ ضيق اللي محتكر سرديه حضاره عظيمه زي الحضاره المصريه. فالناس اللي كانوا بيتفرجوا افتكروا الحلقه وفايرال منها فيديو شورت لزاهي حواس وهو بيزمر من بقه وهو بيشرب سيجار وعمال يهرطق بلغه انجليزيه عشوائيه. This is a good question. Now, you know, can I call you Joe? Please do. And you call me Zahi. Okay. Now, واتفضحنا فضيحه وحشه جدا. الخلاصه، جده زاهي فاضل له ان شاء الله 2 سنين ويكمل 80 سنه. اظن سن شيك قوي قوي للتقاعد وتريح شويه كده وتقعد تحكي حكاياتك الجميله دي في بودكاست ليك لوحدك خالص انت والميكروفون من غير ما حد يقطعك. ولعل وعسى ربنا يرزقنا بواجهه تانية ما تفضحناش الفضيحه دي. وننقل للخبر التاني من الولايات المتحده الامريكيه، ولايه كاليفورنيا ومهرجان الكوتشيلا. في الوقت اللي قدمنا فيه مغني مصري بملابس داخليه حريمي، قدمت ايرلندا فريق نيكاب اللي ولعوا الكوتشيلا بهتافات لغزه براحات عربي الاجنبي. ايه الحكايه؟ طبعا زي ما احنا عارفين مفيش بلد بتدعم النضال الفلسطيني في اوروبا كلها زي ايرلندا من زمان جدا. ويقال ان ياسر عرفات والقذافي زمان كان بينهم وبين الجيش الجمهوري الايرلندي علاقات قويه جدا وصلت درجه التعاون والتدريب المشترك. حديثا بقى في فرقه بوب ايرلنديه اسمها نيكاب اللي هي يعني صابونه الركبه دي، يعتبروا نشطاء ضد الامبرياليه بشكل عام وضد الصهاينه والفكر الصهيوني بشكل خاص. والكلام ده من زمان جدا حتى قبل الطوفان. الفرقه دي ليها شعبيه جارفه في بريطانيا والولايات المتحده، وكانت مدعوه للكوتشيلا تغني، وعندهم جدول حفلات مدخم في امريكا. وسط العرض بتاعهم فجاه الشاشات الكبيره تحولت لكتابه بفونت عملاق اسرائيل او اللعنه على اسرائيل، يعني ترجمه تنيس عبيد، وفري بالستاين، وقفوا يقولوا الفلسطينيين ما لهمش مكان يروحوا فيه، دي ارضهم، والصهاينه بيضربوهم من السماء، وانطلقوا في خطبه عصماء واعلام فلسطين والكوفيات في كل مكان على المسرح، والجمهور بيهتف الحريه لفلسطين. طبعا الصهاينه مش هيعدوها، عملوا حمله فلوا كل فيديوهات الفرقه لحد ما طلعوا فيديو بيهتفوا فيه للمقاومه في فلسطين ولبنان، وشالوا اعلامهم وقالوا للناس خلصوا على نواب البرلمان ووقفوا تمويل الحرب. وهم دلوقتي بيواجهوا تهمه الدعايه ودعم منظمات ارهابيه في الولايات المتحده الامريكيه، وغالبا حفلاتهم كلها كده هتتكنسل. شفت فيديو كمان لمدير اعمالهم بيتكلم مع برنامج انجليزي، والله العظيم عيني دمعت. المذيعه عماله زي ما تكون ناظره مدرسه ماسكه عيل مزوغ من الفصل وبتقول له كان ايه بقى لازمته الكلام ده، والولاد دول كده هيضيعوا مستقبلهم، وانتم اكيد الايام اللي فاتت دي كانت صعبه عليكم. مدير اعمالهم قال لها فعلا كانت ايام صعبه عليهم، بس الولاد الحقيقه ما ضيعوش ثانيه يفكروا فيها او يشيلوا هم الفلوس اللي هتضيع ولا الكارير بتاعهم اللي ممكن يبوظ، لكن الايام كانت صعبه جدا عليهم علشان كانوا طول الوقت بيفكروا في كل لحظه ازاي يفضلوا في الجانب الصح من التاريخ. وقال لها الولاد دول مش هم القصه، ومش المفروض تبقوا بتحطوا الاضواء عليهم دلوقتي، الضوء كله المفروض يبقى على التطهير العرقي اللي في غزه. وقعد يكلمها عن غزه والاطفال وشهادات الاطباء البريطانيين اللي لسه راجعين من هناك، وكل ما تحاول تقول له نرجع للموضوع بتاع الولاد يقول لها الولاد مش هم الموضوع، الموضوع ان في اطفال بتموت وان وياخدها تاني على اللي بيحصل في غزه. والحقيقه الدموع ما كانتش يعني تاثرا باللي هو بيقوله، لكن دموع على حالنا، ان ده حال العجب، وان اللي راجع عندنا من الكوتشيلا بيتحقق معاه في مصر ان اتحاد نقابات المهن الفنيه علشان لبس براه واساء لصوره الفنان المصري مقارنه بالايرلندي اللي راجع من الكوتشيلا. الحقيقه الشهر اللي فات ده عدد المشاهير اللي عملوا عمليات انتحاريه بمستقبلهم وشغلهم مش
طبيعي. وهاخد حضراتكم في جوله سريعه كده من الاحدث للاقدم في اخر اسبوعين بس، علشان تفتكروا معايا لوحه الشرف اللي هحكي عنها دلوقتي، واقل حاجه نقدر نقدمها نخش على السوشيال ميديا بتاعتهم نحاول ندعمهم. امبارح اللي هو من 24 ساعه فاتوا كده بالظبط، المغنيه دوا ليبا ولاعب الكره السابق جاري لينكر وبنديكت كامبرباتش و300 من مشاهير بريطانيا طلبوا رئيس وزراء بريطانيا بانهاء التواطؤ البريطاني بغزه فورا. اول امبارح بينيلوب كروز، واللي من السنه اللي فاتت نازله سلخ في الحكومه الامريكيه وفي نتنياهو، حطت ستوري بتدين فيها الحصار الصهيوني على غزه. ومن 3 ايام تقريبا Imagine Dragon في حفله ليهم في ميلانو رفعوا علم فلسطين ومشيوا يحيوا به الجمهور. إيريك كلابتون جيل الثمانينات عارفينه بتاع اغنيه تيرز ان هيفن، الاسبوع اللي فات بدا حفلته بجيتاره المفضل اللي بقاله سنه بيلعب عليه، جيتار مرسوم عليه علم فلسطين. سام كلافلين بتاع هانجر جيمز حط صوره جرافيتي شافه في مارسيليا في فرنسا، صوره وحطه على الانستجرام بتاعه، جرافيتي بيدعم المقاومه. بول ميسكال بتاع فيلم جلاديتور الجزء الثاني بيتكلم قد ايه هو غضبان من تهميش الفيلم الفلسطيني ليس هناك ارض اخرى، وبيقول ان القصه بتاعت الفيلم دي هي القصه الوحيده اللي تستحق انها تتحكي دلوقتي، وهي القصه اللي بيتم حجبها. كيلاني المغنيه البريطانيه اظن او امريكيه بتقول ان رفض التطهير العرقي مش محتاج تفكير، ومفروض ان ده يبقى طبيعه بشريه. كاريس فان هوتن بتاع جيم اوف ثرونز صوروها هي نفسها ماشيه في مظاهره داعمه لفلسطين في امستردام، نازله لابسه نظاره وكاب ومتخفيه وسط الناس، يعني مش نازله عشان تتصور وتاخد اللقطه وتسال على الواجب قبل ما تروح. ميس ريتشل اللي بتعمل برنامج تعليمي للاطفال على اليوتيوب ونتفليكس قلبت الدنيا علشان اطفال غزه، ونتيجه ان نتفليكس كنسلوا البرنامج بتاعها وشركات كتير لغت عقود الرعايه لقناتها. جوستاف سكارسجارد بتاع مسلسل فايكنجز بيقول ان الافلاس الاخلاقي بتاع العالم ما اتفضحش قد ما اتفضح دلوقتي. المغني اللي كسب اليوروفيجن اهم مسابقه اغاني في اوروبا طالب بطرد الكيان من المسابقه علشان جرائم الحرب اللي بيرتكبوها. ثيو فون واحد من اشهر البودكاسترز اللي في امريكا بيقول انه مش مصدق انه بيتفرج على اللي بيحصل ده في غزه ومحدش بيتكلم عنه كفايه، وبيقول انه مش عارف يعمل ايه وبلده متواطئه في اللي بيحصل. فرانسيس فيشر الممثله بتاعه تايتانيك بتطالب العالم يتحرك علشان غزه. زاك وودز الممثل الكوميدي في جامعه نيويورك حرفيا على اللي عملوه في الطلبه المتعاطفين مع غزه. الممثله انابيل واليس بتاعه بيكي بلايندرز عملت بوستات توعويه عن المجاعه في غزه. مغني البوب الكوري جي بارك بيسال العالم ازاي بتقولوا على نفسكم بشر وواقفين ساكتين والاطفال والمدنيين بيتقتلوا. عدد الفنانين اللي وقعوا عريضه لوقف الحرب والمجاعه في غزه اثناء مهرجان كان قرب تقريبا على 1000 ممثل، ممثلين من العيار الثقيل امثال خواكين فينيكس وكاثرين دينيف. وانصح حضراتكم بجوله على التيك توك وتدوروا شويه على حسابات الاجانب الداعمين لفلسطين علشان تعرفوا ان الدنيا لسه بخير، الدنيا كلها لسه بخير، احنا بس اللي في خير ان شاء الله. سلامتكم.